مرحبا. لا تودولي سميح خليل، ودولي سميح وخالو. معظمنا بيتذكر هيدي الردة من حفلة فقرة بين جوقة الزغلول وجوقة القلعة، كيف زين شعيب غنى هو سميح خليل لوحدهم بس قرادي وقتها والباقيين ما حدا غنى. كيف صارت هالموضوع؟ اللي صار لما كانوا الجوقتين عم يتفقوا على الحفلة، اجتمعوا مع بعض الجولتين بمطعم وعم بيتفقوا شو بده يعمل، مين بيبلش، مين بيختم، إلى آخره. بيقوم بقول زين بدنا نغني قرادي. هلا الزغلول وموسى بيطلعوا ببعض انه ما بدهم يغنوا قرادي، كانوا مش اجرمال شيء، انه بسبب ضيق الوقت، انه الحفلة طويلة وثلاث اربع ساعات وضيق الوقت بلا القرادي. بقوم زين شو بقول لهم؟ بقول لهم لا، انا بدي غني انا وسميح خليل قرادي، اللي ما بده يغني هو حر ما يغني. بالفعل وقتها بصير زين بيكتب القرادي هو سميح وبيغنوها مع بعض. في شغلة كمان لما بالحفلة قبل ما يطلعوا على المنبر بيقولوا له زين والزغلول لسميح، قال له لزين انه بلا القرادي، قال لهم زين ما حدا خصه، بدي غني القرادي انا وسميح خليل. وانا اليوم بس اتذكر حفلة فقرة بتذكر قرادية زين شعيب وسميح خليل. شو رأيكم بهالقصة؟